Bonjour les amis, j'espère que vous allez bien. الدرس ديال اليوم غيكون على le présent des verbes du premier groupe. يعني كيفاش غنصرف les verbes au présent ولكن les verbes اللي تينتميونا للمجموعة الأولى. قبل ما نطرق لهذا الدرس ما فيها بس أنني نذكركم بالدرس اللي قبل منه اللي كان على le verbe اللي هو الفعل. قلنا بأنه الفعل في اللغة الفرنسية إما تكون عندنا أفعال الحدث أو لا أفعال الحالة. الحدث اللي هما سكون في والحالة كومون اوني الحالة ديال الفاعل. ثاني نقطة أنه الأفعال فاش ما تتكونش مصرفة تنقولوا لهم دي فيرب à l'infinitif وإلا كانوا مصرفين تنقولوا بأنهم ce sont des verbes conjugués. ثالث نقطة أنه لي فيرب في اللغة الفرنسية تينقسموا لنا ثلاثة ديال المجموعات. المجموعة الأولى اللي تنتهي ب ER، المجموعة الثانية ب ER، بيان سور الانفينيتيف يعني في الحالة الطبيعية ديالهم تينتهيو لنا ب ER ب ER، و لو troisième groupe تينتهي لنا ب ER RE voir aller être et avoir. اليوم غنطرقوا لو بروميي جروب الافعال اللي تينتميونا لو بروميي جروب في لو بريزون بيان سور في الحاضر. كيفاش نصرف انا الافعال ديالي في الحاضر ولكن الافعال اللي تينتميونا للمجموعه الاولى. بيان سور فرقنا ما بين المجموعات لان كل مجموعه عندها تصريف خاص بها. دونك اليوم غنبداو بلو بروميي جروب. alors ce qu'il faut savoir c'est que tous les verbes qui se terminent par er ce sont des verbes du premier groupe. يعني كل الافعال اللي تتنتهي ب ER على انفينيتيف في الحاله الطبيعيه فاش ما تيكونش الفعل مصرف بيان سور تينتميو لنا لو بروميي جروب sauf le verbe aller. alors le verbe aller رغم انه تينتهي ب ER ولكن ينتمي الى المجموعه الثالثه. هذا يعني انه التصريف ديالو ما غيكونش بحال المجموعه الاولى. باش نبدا نصرف الفعل ديالي اللي هو تينتمي لو بروميي جروب اول حاجه خصني نحيدها، خصني نحيد le ER. Alors, شنو هو le ER؟ ER هو la marque de l'infinitif des verbes du premier groupe. يعني هاد le ER هي اللي هي la marque، هي العلامة ديال المجموعة اللي تنتمي ليها الفعل. هنايا عندي العلامة ديال ER دونك اوتوماتيكمون الفعل ديالي تنتمي للمجموعة الأولى، دونك التصريف ديالو غيكون خاص بالمجموعة الأولى. خديت لو verbe parler اللي هو تكلم أو كلم. باش نبدا نصرفو خصني أول حاجة نحيد la marque de l'infinitif يعني نحيد العلامة. تاني حاجة نشوف معايا اش غنصرفو يعني الضمير اللي غنصرفو معاه لأن كل ضمير عنده تصريف خاص مع الفعل ديالو. وثالث حاجة اللي خصني نحفظ ونصيحة للجميع أنه المهم ماشي هو أنني نحفظ الفعل كيفاش يتصرف وإنما نحفظ يعني لا تيرمينيزون ديالو كيفاش النهاية ديالو كيفاش التصريف ديالو تيكون. هذا هو المهم. alors هنايا لو verbe parler bien sûr il خديت il صرفتو غنقول je parle e tu parles es. alors tu هو واحد الضمير اللي كقاعدة عامة دائما تنتهي باس كو سوسوا مع الافعال ديال المجموعه الاولى او الثانيه او الثالثه دائما تنتهي باس. بيان سور كاين استثناءات، مثلا اذا خديت لو فيرب بوفوار او لو فيرب فولوار تنتهي لنا باكس مع الضمير ديال تو، ولكن كقاعده عامه دائما لو تو تنتهي باس. دونك je parle e tu parles es il elle on parle e nous parlons ons vous parlez EZ ils et elles parlent ENT. bien sûr تتلاحظوا بانني تنقول ils et elles alors ما خصناش ننطقوا لو اس bien sûr ولكن غير باش نفرق ما بينهم وما بين المفرد اللي هو وهي هم وهن باش نفرق ما بين لو singulier et le pluriel تنوضع لو اس او لا تنطق لو اس بلوتو. دائما خصنا نكتبوه ولكن ماشي ما خصناش نطقوه ils et elles ولكن يعني فاش نجي نشرح ولا نجي باش نفرق ما بين لو il et لو ils du pluriel تنفضل انني ننطق لو اس. دونك النصيحه اللي قلت لكم هي انني نحفظ لي تيرمينيزون du présent. الا حفظت انا لي تيرمينيزون du présent des verbes du premier groupe ما غيكونش عندي مشكل. اي فعل تنتهي ب ER اللي هو
تنتمي للمجموعة الأولى تتكون عنده نفس التصريف. يعني مع جو أو tu ES il elle on eux nous ONS vous EZ il CS ENT ما تيكونش إشكال. واش لكم أمثلة هنايا. لو فيرب aimer اللي هو أحب أحب تحب etc. donc le verbe aimer c'est un verbe du premier groupe لأنه في l'infinitif ديالو عنده le ER. bien sûr فاش نبغي نصرفو في الحاضر تنقول j'aime eux tu aimes ES. لاحظتوا معايا بأنه ما قلتش je aime. علاش؟ لأنه tout simplement باش يكون عندي deux voyelles تنحيد ما سبق تنسحب ولا تنحيد لو او. دونك باش غير من ناحيه ديال النطق باش يكون سلس ما نقدرش نقول جو ام plutôt j'aime c'est mieux. donc j'aime eux tu aimes ES il elle on aime eux nous aimons ONS vous aimez EZ ils elles aiment ENT ou ils elles aiment ENT. ok donc c'est la même chose ES EONS EZ ENT. ناخذ le verbe lancer. alors je lance eux tu lances ES il elle on lance eux nous lançons. attention كاين واحد الملاحظه انه لو سي دائما الا ما كانش حداها لو او ولا لو اي ولا جميع لي او اللي يقدروا يكونوا او اكسون ايغو غراف اكسيتيرا تنطقوها ك. الا كانت حدا ا كا او كو يو كو. الا كان حداها اون كونسون بيان سور غنقول ك نطقها ك. دونك هنايا باش لاحظت بان عندي لو او بيان سور الا بغيت نطقها النطق ديالها الصحيح هو نو لونكون وغيكون نطق غير سليم لانه لو فيرب هو في الاصل لونسي. شنو دارت واحد سكون ابل لا سي دي هو واحد لو بتي 5 واحد لو بتي 5 اللي تنوضعو من تحت السي عفوا تنوضعو من تحت السي باش يغاردي لنا ولا باش يحتفظ لنا بلو سون بالنطق ديال الس باش ما تجينيش لونكون لونسون. وضعت لو بتي 5 واحد الخمسه صغيره باش تحتفظ ليا بلو سون سي. دونك لونسون vous lancez. لاحظتوا معايا فاش يكون لو ما تيكونش المشكل لانه سي اي او صافي سو سي اي صافي سي سي او اكسون باغ اكزومبل ايغو سي. ولكن فاش يكون ا او يو ولا اون اوتر لتر تنطقوها دائما ك. دونك vous lancez il c'est elles lance ENT. le verbe nager je nage eux tu nages ES il elle on nage eux bien sûr nous nageons. لاحظتوا معايا بانه كاين واحد لو او هنايا ناجون. علاش؟ لانه جي كذلك اذا كان حداها الا غا اذا كان حطيت حداها الاو غو الا كان حداها الاو غو. دونك باش نحتفظ بالنطق ديال لو فيرب ناجي اللي هو جي وضعت حداها لو او باسكو كون ما كانش عندي لو او غنطقها نو ناغون. الوغ الفعل غلط ما عندوش نفس المعنى. دونك نو ناجون وضعت حداها الاو باش نحتفظ بلو سون جو. vous nagez ما عنديش مشكل لانه لو جي كاين حدا لو او ils et elles nagent ENT. نتمنى انه الدرس ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا فهمتوه 100%. دونك اللي خصنا نعقلوا عليه انه الافعال كل الافعال اللي تنتهي لنا ب ER على الانفينيتيف سو سون دي فيرب دو بروميير جروب وعندهم نفس ديال التصريف. النصيحه الاولى والاخيره اللي تنقول لكم دائما هو انني نعقل على لي تيرمينيزون. يعني او الا جيت نحفظ ما نحفظش لو فيرب ايمي كيفاش يتصرف وانما نحفظ بانه جو تتماشى مع الاو tu تتماشى معها الاو اس il تتماشى معها الاو nous ONS vous EZ ICS ENT. à bientôt.